السلام عليكم l'équipe، مرحبا بكم في فيديو جديد. Bon، اليوم رانا متواجدين في ولاية سيدي بالعباس، بالبركة على la famille سحنين. La famille سحنين كاع راسهم داروهم عندنا، ça fait grand plaisir. راهم دايرين علينا l'organisation تاع ال mariage complet، soit côté voiture، côté كيما راكم تشوفوا البارود، قرقابو، la photo، la vidéo، ال fumée، العود، كاع التصوير تاع العرس راهم دايرينها علينا. Donc غادي نبارطاجيو معكم كاع الاجواء تاع العرس الجزائري. خلونا رايكم في les commentaires، وكيما راكم تشوفوها قدام لي رشيد راه جاي. ها هو رشيد. رشيد، كي دايرة؟ Ça va؟ لاباس، منيحة، لاباس، السلام عليكم. Toujours حاضر معايا في les vidéos، حمر لي وجهي مع ليك. Bien اليوم sûr، bien. انسان يقول كلمة الحق، بارك الله فيك انت و l'équipe تاعك. Merci beaucoup. ودوك تشوفوا ثاني خدمتهم معنا في la vidéo. باينة هذه، مرحبا بكم. زينو 3D كما قال لك ça y est، يعني كل شيء راك معايا، صدر كي تجي عند زينو مرحبا بك في كل شيء، ما عندكش عندك نعاونوك. L'essentiel خدمة قانون وصاينا اللي عندك شغل حاجة اللي تاع القلب نخدموا خدمة نفسه وصاي. احنا ماشي تاع شكيل ولا نجوك بنص groupe ولا، فاهمني؟ انا كي تجي عندنا عرف بلي عندك عرس شباب، حبس الهضره. ودير حساب كيما كي تريزيرفي عندنا mariage، معناتها غير mariage واحد، راك فاهم l'équipe؟ كيما قال لك ما نتقسموش، نخدموا جوج عراس ثلاثه. Je préfère نخدم عرس واحد ونكون satisfait مع عائلة ونربح عائلة ونربح دوك l'entourage وتكون خدمة شابه. الحمد لله، الدنيا مزيان فيها. ربي يخليكم او تابعوا معنا. سلوي يا مولانا أطافينا يا مولانا. الله.